حياكم الله. اليوم اشرح لكم طريقة تشغيل الراوتر على الجهاز المهكر، راوتر او تي في بوكس نفس الشيء. هنا لازم الجلوب يظل مشتغل، تشلع الكابل وترجعه هنا اشتغل الجلوب تمام. طريقة الربط، هاي المحولة على الكهرباء، وهذا اللان يربط بالبلاي ويربط بالراوتر. هنا تدخل على اليوزر. طبعا الانترنت ما يصير لا تربط لا على الكنكة لا على الموبايل ولا على الراوتر. الاعدادات بشكل عام لا تدخل عليها حتى ما تخربط، وخاصة الشبكة لا تدخل على هذا الاعداد مال الشبكة، لأن هنا زبائن دائما يوقف هاي او يربط على الانترنت ويخربط، فانت اعدادات الشبكة لا تطبع عليها اصلا. بعد ما سوينا هاي الطريقة راح يظل يرمش، راح تنتظر الاشعارات تطلع لك، تنتظر من دقيقة ونص إلى دقيقتين 3 دقائق بهالحدود. طبعا الألعاب راح تلقى عليها قفل. هنا الاشعارات تبدي تطلع لك. هسه طلع لك هذا الاشعار، فتح من اول مره، تنتظره راح يطلع لك الجولدن هيل. ها هي هسه من طلعت لك هاي راح القفل من الالعاب وتقدر تدخل على اي لعبه تعجبك. طبعا احنا ما مسؤولين عن اي شخص يربط البلاي ستيشن المهكر على الانترنت، هو يتحمل كافه المسؤوليات. احنا نعطيك الجهاز ما يصير تربطه، لان ما تلعب بيهن اصلا، ما تدخل عليهن، يظل الاي بيات موجوده. يعني اذا دخلت على اي بي ولقيته اسم شبكتك او غير هذا الموجود، يعني انت يمكنك على الانترنت.